un avant-goût bon زعما غنبداو يمكن كاع نبداو تيزفيت هكا نتاويدنا غري حيث رار تقبايلي ثناص ولا وانت زوار نتاويدنا غري حيث رار تقبايلي ثناص ولا وانت زوار تقبايلي ثناض ريحي ذرار تقبايلي ثناض شباحي ذرار اكر ثوالي حذر ثنصليث انهو ثيني ضيني لان حفظيث اكر ثوالي حذر ثنصليث انهو ثيني ضيني لان حفظيث أمكارث سمي ضوي تخص قبيليث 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 نتاوي ذنا غري حيث رار فقبيليث الناس ولا وانت زوار نتاوي ذنا غري حيث رار فقبايلي الناس ولا وانت زوار فقبايلي الناس الرهب يذورار فقبايلي الناس تيرق زي ذورار. برافو. لي بروجي ازداد سلامة غادي نضرب سيننا غنى على كذا كلمة. عاش ديري لنا surtout elle. Et je pense que si elle est encouragée, elle va continuer. Mais elle a إذا كمان لا خاطر ديجا ثلاثي تسيليم خاطر مي محمد اللي كيتزواج بنات 4 هي ستختاري وتعجبها ساطاس هناك هضرني ثلاثة خاطر تاكس فراغ يديسكي يضرن وإذا لا تواشي سوجدا كنا كتنتجر الديسكي كدون سوا إلا كتنعاون باش الديسكا كيم على ديفرنو سنة كيم أتنعاون السنن بنن الزرن دا شو تخزن دا شو تلعب ما إلا يقرز واقيم يعجبني مدن كون نكمل كل لا لا تسيلينا طوطو في تخبيري لو فرق هكا باهي وقيلا شبي من هاد المسلية شبي من هاد المسلية لا تزليت إلى الألبوم هاكي وكنا نوغ على الألبوم تزليت ثحنيت ديال تزليت نقال 39 سنة هكا مغلط غار 30 سنة ياكي عندي 30 سنة ياكي تخدمت تجات لي ثما الميتيكل تاعي قصدت فكرت إزاهية نقال لي خدمتي وكانت تشنو هذا يقولوا غلط غار كانت تشنو نورا أنا خاطر كل فنان بالمحمد السلمي زي خدميس دي شوز كتبغي يمانيو غالي أنا جرحة أنا فرحة أنا تلو هاش كلاس فراس سموها سمفي بيدارما هي ما فهم فلاسي عفو ربي سني مليح زراب بلي كتبغي دي شوز أموها نتا تحملاتاش يما تحملي ستما تحمل هي سميت موت يما أسترجو من المسيح خلي كتبغى في يما وشكيها راه يبغى تقيم كاكيم سناك كملتنا كقلا بديها الشكور tu es vrai pas vraiment un vrai poète. شو داك الشيء يجيك فهكذا سكت الامور ولا شويه تحمل ضم يما كنت كتب لا شو بين الاكتبار جيك هذاك جبال الزرع ناس وي راح تاك دماد البوام راه سي دار السرو ذاك الحال ذاك خدمة الموسيقى ناس لا الموسيقى بحبوا هذا العود تا كان سي دار السرو ذاك جو سي مالاد هذيك ذاك مي ثاقات صغني قبل المسا alors comme la chanson moi c'est la Sidi Zahia j'ai avec les harnais avec les paroles j'ai pas ça je t'ai dit voilà باش تسلم مدن c'était pour moi انت ما تعجب مدن un bel héritage. سلية هذا في ملي ثاقي بوسك سميلي توسع قال حتى سهلا ساقي دي فران زاهية وزاهية تصاقي سوق اسمي تسنى بس ما كني باش نخدم كني كيدس هي كل مرة نملينا دلات واشي ودلات أمين بوض باش كني نخدم
ولا خدا شو تنسات خاطر نكوني شوتو تسواثم بوساقيم إلا نتسوير تخريجتنا زيكي مغارنا كسور بعض قدرة مورتي قدرة ولا حمل خصاطاس ما يديونا دير جميون السيني تخصك تقبايليت ماشي الهضره كان ذي كلشي الطباعي ناس الرشا الخضراء ناس الشواعي ناس يهم مي زاهيه كل يوم انا نملي ديال الحفلات تخدم ديال الحفلات تخدم لاكولا ديال الحفلات نساعد خميتو واش الى كنتيني نخدم اين سيلاقا كاسمي لي غدا مفتوح لي غدا خقاض يهم الناس مخرويو اسخيضه اين دا سيلاقا يهم يتساث صغار كذا والصغار تقبيليت يهم الى الولي زاهيه دكويني تخدم دكويني تحمل يهم الى خاطر ماشي كيما باش نروح نشطح باش الى دا شو دبويا تاقي داكشي تاقي غراني لا صغارين كتربينا راويس دا شو ميدبون يثاقش القبيله ساقيه يهم إني زوار مرة تقبيليت حملة تقبيليت تحمل تقبيليت هي لي سوجي يزدختارا يزدختار بن محمد خاطر نسا تبغى مسلا يزديقن مثل من ميدنا يتقدم الطواش كذا لكن حملها لو كان بن محمد لما كلي ساعة تصل الشوال من سات سولاس نكساو الغاس ولا نسي المعاونة كاكين يخدم اس داغلي سواش يزادن يهم توزع هي الصغاراي تقديم تحمل تقبيليت هي هذا شيء استدناف دي لي سوجي نسعى مرة ديال الجزائر ذاكي ديال الغربة هنا صمتوسي تربين زوالاويس تفض خشيشي يهدر اللغة انت تهدر ثاير يجيو تشيزو غاشني ثقار يما ورث فهمي مي وري فهمي يما يوما عيني غاشي ميم وما عيني هما سواء انا ديال الجزائر نغادي الغربه نغادي بارينا اتفض اللوفان السي رئيس غرومير رئيس عمير اللغه النظام نسى تتجاوز تقبيليت نو كذا زكا يودي السنه يما ورث فهمي ميم مي وري فهمي يما وما عيني غاشي ميم وما عيني هما وذاغني ذي سواشي سنسات إلى أدبيكين حملاني تقبيليت جيوستي توغاش نيض ديال ثقار سلي غيجي دا شنو خاطر نحمل في حكايني تمغاري نحمل الحاله اللي تقديمت سلي غيجي دا شنو يعجبني الصوصيس سكواسني حمل تقبيليت سلي غيجي يهضر ينهو زعما جدي سي تساكواد سي هضراني حمل تقبيليت ولا وتماس شبح خاطر قد نهضر باللبسان القبيل هكا كل ما تفقت قبيل تغربرات سلي ولا وتماس شبح تقرز كذا اللبسان اللي تنسى حمله تقبيليت ولد السؤال هذا غني راهونا غير قاد غرن الا قاد شبح انت قبيليت برا ولا كيما مي يغرى في كذا يغرى حمله تقبيليت خاطر ولا ندورو حما دي فرنسا اما دي امريكان اما واذا كي غران مي حسن سي الجزائر غران مرة القبيل يش فرحان تقبيليت وكيل المقصود نتوغاش يستخدم غطاس يساهيا باللي شو دبيلو سي جديد سميت الشباحه غير تقبيليت وكيل المقصودين الميرث دا كمال انا غالا بن محمد يونو ولا كان غاف لا كولابوراسيون يعني الخدمه كي تخدم الكراون ثيكتي كي من الخدمه فوض بسيه بغا تمليليت كارك زاهيه كارك كمال حمادي ولا مازال حبيبنا قديما شو كان يد هلات ملي ثاقي كان كاسمها كمال المدينة ميوصل عطاس هي وي كذا ولا بولا تيلي ولا كمال مدينة ميوصل عطاس هي مش في عالم شحال يوم سيك مزورة قبلتي أنا ميوسانا كان اللي تسارو غاس تشجع غاس يسفرام قبلتك شمعك الراديو هذا السماء شو عليك ما أنا اللي تسارو غاس يسفرام تشجع غاس تني غرحني النوبة الناس
نوغان 100 سنة وسيد من 100 سنة من سمان 900 سنة سمان تنالني ثقمات قرانا يساولي يبواس دي باري انك ثانت لا يوثن تقشيش تقدم ثلا دي كندا ثوسات وغادا تقدم تروغاش ناس بلا شغل غانا مسف كتاب ديال القهوة روحها ما هضر يدس ولا شو اللعب دي قلق يعني أخذ ماكعة خاطر ولا ستين يفهمن تين تحسيسن ماشي تنادي كان تشنو باش تدولي الغاشي تبغى تشنو يوكني أدثيني الشراب خاطر ورنا الشنان قبايلي السيزي وشنو نراك كان بلا المعنى شنون يوكن أدينين أين سنين لا نقول أين ثني قرحن غين ثني صارحن فياكين غين تسافروا الخالات مثل شنان جزير مع صابن شنان نلقط ما راح نقول القضان شنان مغربيين شنان ثيكوال تميتساكن تركوز خاطر قالت نوضين قالت لوساتين قالت طمارين تسلاثين بوكني هي معلوم دوينا اذا بريد يستان وكني ألف كنت راين سن ولا باللي تيني بغان ادشنو وديني كرا دايني إني غاسي معلوم ذا الوكرا سوجد غاس وش فيها شحال يمشي 4 ثوغاش مثلا تفرن 3 تسكرتي بلادي انا فرناطني 4 شو كان الا قد نصف 10 كان بدا مسجدي نجيو ثوب سيدي الدور هكا الا قدرنا يعني هو كان جدارنا ولا دي نغمسنا كاع براي لا نقال لا غادي كان اول يزهيا الى البخام هكا سلف اول ولا نتسافى ولا مشي بلاد مليون ثقي قراب كمال الحمادي ياكل بالمحمد فين غاص مشي ديال القضيش يسهل تقدرش نسين وكاكنا كاع دينا غاوري كاكا شي ما وفاه كيو نسفرون نسيمو محمد كاكي يقاري في مكان ذركاز القيمه هكا كاع عبد زين يسهل بده هضرات فير امس ناس تجدا حوار كيف صافي امشي دوزا انن كان كرا امشي دوزا غا امشي ديبدو مشوار كيا قال انا كنت 3 مشوار يبدا ديك الزواره كنت ملي تاكل دا كمال ومن بعد ميشني دي زيني تاكل شريف خدام ويصور الحد نخدم سميلي انا الماط في باري ويصور الحد نخدم بينا بسياقيه ميدا سميت يوسف دا كمال ارداقيه ميس نخدم تجميل ايد سني 7 دي ماكو 2016 ميس انا تجميل داقيه دي مونريال لينا يبداد ونسكت بغارو وتجي غارة يمي ولادنا كي بغيت ساول غاس هي الفيكلت ام كي هي سنه نسيوض ما نروحها نروحها دونك روحها غير روحها تزوالو باريتيك تم زوالو غادينا يملا لا غدرا كذا بن محمد غادي القهوه ميسي ساول كيف يحكى غاسي يبداو مشوار وكي دينا يلني 2017 هسا دونك 3 سوايع من بعد زواقول ثاني بضد اندا او ابسياكي في دنا نخدم دغا ثاني في اديفا 29
ذي فورا راكي دي تدور القديش بون أبعد البعد وسيلة كذ إناث يوارن أي نظن القدر سعال أزالي ديف كان أما كدنان فهمن ذاك إنه وفغي غالا تخدم كان من ولا أي نبغي غادي الشنا بقناص ذاك ولا ذنيك محسوب فوالا تيني خدمن أكني لاق تيني تاكن يوك أين ومي تزمر وكنا تخدم أين تخدم أكني واثق ومن يسير نقدش المضغطة 6 سن ما تشاكني بدير 30 سكواسن يكفي مشوارينو يكفي مقرر ويار بكني يبدير يلسن ذي سنين ثان مير تافيكيا دي صغام قران غوري دونك ونوي غارا سكواس ميلي تنشطو كي شنو يحمل غاين زديين اما كني دينا دي كمال شنو نوارا شنو نورا شنو طاوس عمرو شنو شريف خدام ولا شنو شنو غارا هي الثيكلت تيزلي تاع الاحترام الى قد فيك الاذن دونك ميساج وزمي غير شنو تاع غوش مولاش الحاجه يبغي غادي غادي تيتسفار سكوليو اذا كمان اللي ناسي داك الليلاق فوالا هضره يدسن فهمن دا شو غير فهمن دا شو هاد لي سوجي ما كدينا في دي بغي غير شنو اي شو كا خصنتي اذا ما كانت نقصد كان فاق ندور هاتي دي كارزل اي فرحه سوين Il y a déjà un autre problème à la base. La majorité de nos chanteurs, la très grande majorité, n'ont pas le niveau technologique suffisant pour pouvoir s'offrir un site officiel personnel. C'est pas à la portée de tout le monde. يعني ماشي دايما يخدم تيما نيس ولا الزمان هذه يوكلني ولا هذا يخدم الشغل هكي ولا يكثولي ولا يكذب. Mais il faut le payer, il faut avoir les moyens de le payer. Et c'est un tout parce que il faut dire que l'anka, اسمه يبدا يشنو استقبالي. Et الشغل يغال يشنو ستارة. C'est parce que son éditeur lui a imposé, mais c'est pas Kachno Stara, parce qu'il y a plus de clients. Le marché est plus important, Stara. Et aujourd'hui, le marché de la chanson kabyle, il est restreint, il faut le dire. Il est très restreint. Donc, ça ne donne pas les moyens, et c'est ce qui pousse aussi beaucoup de chanteurs. Et je dis qu'il ne faut pas forcément leur jeter la pierre, qui veulent être auteurs, compositeurs, chanteurs, musiciens, producteurs, distributeurs et même acheteurs à la fin. Non mais c'est ça, c'est la triste réalité. Il faut faire de la qualité pour pouvoir sortir du marché restreint kabyle pour le porter au niveau universel. Il y a plusieurs avantages à cela. Vous savez que le mot amazir dans la chanson kabyle a été utilisé depuis l'indépendance par un seul chanteur, Farid Ali. Et Farid Ali l'a utilisé parce que c'est quelqu'un qui était membre de la troupe du FLN. Et la deuxième fois où il a été utilisé dans une chanson, c'était le texte que j'avais écrit pour y dire, Mokhla Tamurto Mazir. Et pourquoi il est passé? C'est parce qu'il y avait Vevainouba qui avait brisé les frontières. Cette faute à l'étranger, il a fait son 33 tours ici, il passait sur les chaînes étrangères et l'État algérien se trouverait ridicule
de censurer une chanson qui passait sur toutes les chaînes étrangères. Voilà. Et ça, c'est parce qu'il y a eu derrière aussi la qualité du travail. Et ça, c'est des choses auxquelles on doit réfléchir. اللي كان سبيكتي كمان ثمرة من المعارض ديالي يمكن غير وكذا ترى ديوالينا ترى بنو ذا يخدم ديريكت كثورة ثمرة هذا ديالي هي 29 ديال زاتنا في لا سال جون اود هكا لا سال جون اود اسم إمارة يقلن في روزمون دونك غف 7 تبديت ثمرة يجي لو لونسمون الألبوم نزاهي إذا قلت لنا تنمية نوان أول ثنا رغورون يستقسين نوان غف الألبوم هكا نغمة إلا كرب يستقسين نظن يوجد يقول لك يا رنا ترزغ سالو كلمة هو لوانس حسيت بعد هذيك عاد تسخن هذيك باش هكا نتصور نسيب المحبين حاسبة دونك تمسلاي اسم تلفزيون تاقسموس تي كيو 5 هكا تي كيو 5 تمرتك هزو في اللون ذاك المثلام لسا زوارا سيسمي هو سيسم تلفزيون كي تلزريكي غاتي كسنك دينا انصف نظن كمال حمادي بن محمد غادي نعلي انصف في نظرتنا زاهيه الخير الرحمد غدا سير بين شنا لي سقسيو مزوارو غاسالي لود اوفرسي ديال مداسطا دي ثلاثه يزون زعما غادي نعمل زاهيه سيك جديد كون ويدي سولاسيس اشيو نديب يا شو اكسنا هذاك ون اوفرسي كي تجي فغان خاطر زاهيه داين يبان خلال سلسله غزال تنسولي ماس يكون ويدا شو ذا نديب وياكي غامل كتب محمد غامل كمال حمادي غامل كيما زاهيه سقسي ويسين بغينا كما غاينون في الشنا تقبايليت لا دغا ثوره امشي كتدو امشي توالان لا دغا مزينه قد تنكرن يمي تابعا كان شناني خففان خفا الماضي شنا تقبايليت تابعا شنا نتمولا نرنين امشي تواليم شنا تقبايليت خاطر الالبوم كيمي السليغ نعرض بسي كيمي السليغ فاعي بلوينا كيمو السليغ هالفرا ما كان حيام شنا تقبايليت تسكن بحريث ولد تسكن قارن فوالا دونك ذاك ساعات هادي السقسيين هاد دو غير هكا انا مرت نون زرعان بغانا هادي ارتيري تقبل بشكل استقسلنا مزوارة بشكل شو يديبو شو يديبو القريشاكي بويد الفرح إمسلاي نوريا فنتقد يسن أكن بغير فكاسنا الروح يبغي وكان معلوم ذين استفرحنا طاس خاطر وار ما تخدم ذكرى تيرا ديالي فاس نبايض في فضل تسكر فضل في السروات ويني وار الحال لكن ألا لكن ترني السر يوال ذين استفرحنا طاس وتهضر في الخدمة فاكن نخدم دعني غير نوعية الحاجة ولما كمال يعوص في الانترنت يقول الانترنت لما انا كنت زاهيا نخدم اطاس الانترنت من بعد الى انترنت وهيك باش هادي باللي انترنت هكي يزمر هذا غير فيها اطاس ذي كلش السلامة ذي العوضان تمير جاميس نخدم يسكا إنه يسيني لعب هذا وين درنا هكا في الانترنت في السنة في المزيان راش على مني دي كل الوقت ذي كل تمورت
معلوم تسالي وين الهان تسالي وين ندير أماني إلها مي قال وين ندير خاطر وين ندير يدي تبان وزاد بين الهان وذين ندير النير يدي تلينا ألم غفاين الهان هي ولا شو غيلي لا كل يوم هذه شنو هذه وتسويني وميزمر ترى الغاشي غيمارن ذي الاثنين يسفن أين الهان أسف كنازات أين ندير هذا الجناد يضع هذا تنمية بن كذا سنضرب في عفاش التقبيليت يضلي دوسا صافش التقبيليت تبع الوقتيس إلا زيك تصيص مبزير اللي هذا مشطوح ثلاثة عشر القبيلة ما دورار الخالات أما ديال بالن أما ودي يستذكر في الموت هكذا ولاش يهداني فنانا اللي ظهر ندير الوقت بوين جديد القبيليت زبرات سما جالس سليمان عازم ندورو الشيخ الحسناوي على وزير الرفاه والتصنيع ومن بعد سؤال ثارشت القبيليت سليمان عازم ذي الحفلات المقرانين لوبيرا دالجيل بهرنا كذا هادي خير بإذن مرة ذيني ضران تم زواروت هاكي عدان ذي المغربيين تمشطوحين كان نايبا جالسن بوين دي القبيليت هي كوني من الذي الوقتني نتسارقوا انه على مسلمان عازم نتسارقوا انه على مع وزروقي هي طاسي قرقان لان وذي ديبان لا وذي نغلطن ودوني تلحوا رمي دبوت ثالث نبا بينوبا نيت ماكلات ثالث نفنني يكشب عند سوغات تبوض ابا بينوبا دي فرنسا دي لانجلتير عاود ناس الكراك عاود ناس سيتي فيرتي تقبلي تقول انا نكوني صحة كل يوم صغير هذي كراكه ديال الصياد خمسه جيتار هذي تسرقوا ولو كان هذو غلام يدير ولو واني كتبن ولو كان يكتبوا بن محمد إيه تسرقون ولكن تسرقون فيهم إيه لا تاسي قلان ولا خرا نولي كان وذاك يخسر شويه نولي وذاك يبرون عطاس يديبانن لو كان هذا اللي نسموها عطاس قلان دي شنان تقبيلي تاع اما تيلاونا خاطر زيك تيلاونا غرين تاعنا ورثفون تاعنا الى تيلا دي فون لما تخرجوا دميس هي ثورة سي اون فيرتي ماسير ديالك تمثيل شنو هكذا لكن اوفن كان هذا اللي نسموها عطاس اللي كانوا زين ساعه ساكين هو منو دارنا لنا هي قد بانن ونكونين شنو نتمنى ذين يلهان كان راه ديبان خاطر شغل الفوتبول هذا زون شحال الولوف غادي ينجح ليون غسيل ويا نسون ولا الشنان التمثيل هكاكيا هي الساكين دي الفن التقبيلي ثم الشنا ثم الروايات ثم السينما هكذا عطاس يقيلها انا خاطر تورا لي كونسيرفاتوار لان غران زمرنا داوينا جديد التقبيلي لكن اوفان كل يوم نادي الزرافوس باش دير هادي سبكين وين كاين لهاني حوايج كاين ديفان هي عطاسي قلان باش نبان نقرزن ديال القبايليت ونستلم ونتمنى تقبايليتنا غتفاز اما اللغات اللي الشيعنا كي تدوني لكن نتمنى زاهية سيوني واقيلا يونيس شكرا من محمد كمال راند اكنيلا كم كاين ثورة سميت شوي دي برودكسيون شكرا بضغ الفغيو فاركيف ام كيت بضغ اكنيلا يمي اكل سنة انتي وجدة يخدم يصابلا على فاركيفي هاد السوع غاضب سينو هاد شنو في زلاتينيو اما كنيت نتبغي اما كنيت الدنيا غادي تجي غير تكاس نروح شنو ثنت ذيني بغير وحارة هذا سنتسلم تنتشارك يذون ما في شنا وما كدنان يلاق سلامة ان تعاون ويد يقدشن يشنون اكنيلا يبغان هاد السيز ديال اوال يبغان ادي فرير في قبيليت يمي غافنشني كان يكون ماشي داك الشني وشو غار شنو
يمي حملة تقبايليتني تزوار سوليو أما كنتي دينا دا كمال تقبايلي تزكا تنزوارو تسوليو الساقي يلاق أنا أفوذ أطاسي قلال ماشي حال هناك أطاسو من سل يشناين هادي تنولفون يشناين مشطاح يكشفوناين الهان ذنكني يقلاق نفك أفوذ خاطر ماشي شغلي سهلا ولي سهلا الساقي توحدة تسوفاضات في السيا أما الوقت أما التدريم سكولش ذاينيس يوارن أطاس حال ما تحملض عرف كمل دكفري ذاكيا شحال دبري في كل سنة ذا شوي دي يبوين ومن بعد تصغى داكوي غاسيني غالا إلا قرات ديني غاولاكيا أقلي دكفري ديال إلهان أذكرها قد غني غذكرها أذكمل غافريد أين تزوار قبالي تسوليو أميرة زاهية هذه اللي نسقسي النظام حسن ناس بن شعبان أغميس الوطن أزمة سعادة غير مشاهدين واخد هذا شيء كان بشير غانا الله شوية عديدة غير كوينة الكرسي زين زين Azul Felawan. Donc, est-ce que vous avez, au-delà de cette collaboration, est-ce que vous avez d'autres projets en commun ou individuellement? Et je vais également poser la question de ma consoeur tout à l'heure, mais d'une autre façon. La chanson kabyle, pendant les années 50 et 60, était porteuse probablement d'un message d'exil et devient militante pendant les années 70 et 80. Est-ce que vous n'avez pas l'impression, à partir des années 2000, la chanson kabyle est devenue plus festive? C'est-à-dire, c'est comme un moyen de divertissement, en fait. Voilà, merci. Oui. Je ne vois pas pourquoi il ne peut pas être ces moyens de divertissement. On n'a pas le droit de se divertir, on n'a pas le droit de nous amuser, oui. On n'a pas le droit de danser. Si, on a le droit. Bon, donc il faut que ça existe. Non, sur le plan de la thématique. Oui, voilà. Bon, maintenant pour la thématique. Il faut dire aussi que il y a quelque chose qui a joué énormément en notre faveur en Kabylie, mais pas que, même dans tous les pays où régnait la dictature, il y a eu des œuvres majeures qui sont sorties. Parce que la censure, la répression pousse l'intelligence humaine à se développer, à trouver des astuces, des idées pour faire passer les messages contre cet état de fait. Donc la censure de Boumdine et du reste, quelque part a été salutaire pour nous. Si on a été peut-être, comment dirais-je, une république démocratique dès l'indépendance, je ne sais pas si on aurait eu la même chose. Voilà. Bon, voilà. Mais maintenant, effectivement, la chanson c'est un petit peu, comment dirais-je, abaissé de niveau, avec, paradoxalement, avec ce qu'on appelle l'ouverture démocratique. Là, on a commencé à dire n'importe quoi. La consommation. Voilà, il me semble que c'est ça. Là, je ne sais pas. المثال ديالو بن محمد يقرض شي وما يكزمروش فيهم هذا نغال الغرس تسكي حسن زيان ولا بشي غير نلبس ليا كيا حسن خاطر يرزق ووال هكا يرزق ووال خاطر ما المسلايده في السوير نغل في النيفو نتزليت
ولا قرار تزليت الدراري مانيس لانه ديك خدمنا زوان واحد سمعنا لكن اذا غيشقان ذا مسلاي ذا وال ذا سفرو اولي كيفاش تاكي كشتينا حسن درنوه بزاف الجول والجزائر دينا شعبي دينا مشي ثوغال ثاغوش تلميذ النيفو وسايا. C'est une question. Avec ces carrés point carré, il y a des questions que l'on pose et des questions qui se posent. Et des questions qui se posent d'elles-mêmes. Effectivement, الساكن يغلي مليح النيفو نشنا نتقباليه. À tel point, je sais pas ما حاسبات شفا une بريد il y avait une conférence كي ندايوثي قشيش اللي نيكامي الميا تجمع ثمثاقيله نتحاشى 3 ولاس. يعني l'exemple est de soi. La veille, il y avait un gala où il y avait 1000 spectateurs à peu près et on avait compté à peu près 840 femmes. يعني ماشي لا فوت ديال كاز انت غادينا ما كنحسبوش لا فوت ديال كاز ناس نكونوا من غيرها اركاز ريس حنا تمطوطي تروح هاد الشبح وزدت السريحه على كونفيرونس كلام شكا. دونك يعني دونك سي لا فوت نتولى ساكين ناخذ لا فوتين محمي وتخدم دار الخدمه ديال ديال تخدم خاطر في الاقل كون سور لي 850 نيا اكو دوي 1% عقلك مفروض 8 دوزكين نجيو تقبر هادي شمن 8 دارون 3 سي فري نكوني ثورا قبايلي جو هذا شي طاح شويه هذا فيه ديجا غادي وينك واشنا يونا منك كاين اللي خدمه ماتيماتيك جيتي على لوطر بود لا كيستيون هاكا وسيعرف ولا يدوينا ثلوفاكي مي تلوفانا ما كيدينا بنز قال لا ريبريسيون a fait qu'il fallait chercher quelque chose qui est la nécessité créer plus de sciences que l'université. ما يحصل يون دينا بريده مكايفه بس لي ماتيماتيك لا فيزيك نروح داشنا خاطر سي لا سولي سوي نوفا مي السيا ولا قال نسولو دوبلي نتغي ما كان دينا السيا باغ جو تروف فرانشمون بعيون دينك ماشي هذا نفكاس اطاسين انمال عشنا نجا الفن النظام ولا شيء السيا je suis en train d'écrire sur ça, le fanatisme, les Kabyles et tout ça. Les références, c'est des chanteurs. Personne ne réfère à Moulin Mamri, Jean Amroche, Sahlina, ouais. Quelque part, c'est grave. Et donc, il faudra faire la part des choses. Donc, personnellement, un CD il est vraiment le bienvenu. Parce que bon, il est fait par des anciens qui vont rehausser un peu le niveau et qui vont donner un exemple. Ben, il faut prêcher par l'exemple. Il faudra absolument ramener ces jeunes-là à la bonne chanson. Oui, نسعى الحق نشرح نسعى الحق نزهو ولكن دا خدامي زوار نزهو. نخدم 5 أيام السمانة إوا كنا نقيم يومين. On va pas faire l'inverse. أنا نخدم يومين نقيم 5 أيام دا قصر. Donc, bienvenue. Ben, j'espère ونيت دوني الصبر. المرتاح حسن. بلان يستين النظم يحيى وقيلة. ها؟ أقولك ذا أنا نروح دار. يحيى. مراد. عاود الصبر. ها؟ مراد. صدر ديه ما مراد. مراد محمد. اش نسد لا باش باش فاكتي دوا ديرو مرصص سكنا في دا لافونس لا يحيى دونك مراد هذا ناس مراد انا يخدم يدير راديو داكيا وغادي يقرا يحيى ركات أغميس ليبرتي. باسكو ça me trouve خاطر لا شونسون فيمينين صراحه ما كنحريش لكن مزوراني باهيه بصراحه نقول من بعد بغنت تربعت ملكه دوماران من بعد سنتد سيدك شطح ورديه نون ستوب نوكليك
ورا دياع يساوي franchement s'il vous plaît. Kimini, je pense pas que tu sois situé dans cette catégorie. Amich, comment tu te définis dans la chanson, dans le spectre de la chanson kabyle féminine? أنت ترجمني واش كاين ترى سيدي شنو يشرح سعنت حق شنو بين اختاروا كاينين ثيذ يدير بان دي الشنا تيكلا كيكويدو ضرب الجدة باهية نورة طاوس عمروش ولا ما يخولف الشنا طاوس عمروش الثياب تيذ يرزانا سالو تيذ فوالا يكشنان ثيمسال تيدير اما ثمطوث اما تيمتي اساكي الوقت ديال تيدير ولا ذنكني نسعى وهورن النظام هاد مخالفن في وهورن يتيديرن تلاوين كيدير زانا سالو وحريصه في اللي تسوا ثما كنت حرص في اللاسنت زيكني غيوار ثمطوث تروح هاد شنو شوكا اسمي ستورا يوار فلاسن اكثر ما كان يوار ساكيا يمين كسكوا سمي مزيه ولا ما صوضه ديال الوقت ني غندا ما سيني غيما نروح شنو ديني الخير ما تفرنسا شني شو تصاوب بون ثو كاد يعني قارني من مدن ثو كاد ما سيني غاي غارت لك الهضره بويا شو انا ديني المدن انت كواد ماشي تيقولني ثو كيما هاد شنو غيميت شنو انت في زوزن تفتل هاد شنو في شناينا كي يسوي سي تصوربا بابا كيف بابا يشنو يتمقلات يشنو شي خدام يتفلاول لكن تصوربا وفي ديماني ثوا شدو حسمين الزير مي بضا كان مقرغ يسهل في هاد شنو نفسيه ثورا امكاني فغي غتبع افريد نتيذني يكشنان المحنه يكشنان ايني تنتي ضرون كاينين ما الشطح و يلها نروح هاد الشطحات يكون هذاك الصغافولي ويلاق الا قال سعوده غادي شنو نكاكيا اشون كاينين الشنا ماذا قلا ولا شاشو راه دينير ولا شا ميساج ويتحوزالات مسالتني راه شنو غارا دونك شوكا امثي ذني يقرزانا سالو ذا المحنه يستدي بوين ولا ذنك ذا المحنه يخولف من المحنه نسنت اذا يدي صوضا ذا المحنه كراغد ولا ثمسليثي وتقدرارا كراغد فيغ غارا ثمسليث شفيق تمشطوح ديما يتصاوض تستوفرا يتاويد الكاغض ذي السوسول لاميري لاربع نثيرثن 17 سنه ديال عمريس يصغر تقبايلي ثورفهم غاري غروز من غارا اضغرا ثمسليث كينو دونك يتشيبوا ليو فغير ثمسليثي واتفجج فغير ثمسليثي واتفلاليا فوالا دونك غوريا ساكين انضيقي ودواكا يلاق ثمسليثي وتشبحه وثمسليثيو سلامه ساكين الناس دا كمال صغاريا اللي غربازا زويرون ولا ما يسهل راه يوعى لكن كان يتموش وميسما ايكول بريفي فغير اطاسي قارن ثمسليثي كوش تشي غروم سلامه ثمسليثي كي هذه شتا غروم ثاكي يفي طرغات السم دونك شنا ذايق ضحروق يدي صوضن ارشنا الميرتا زاهيه مراد هذا مراد حاضرين ديك اللوص الخيار ولا بارك وقع مراد ثاني يكون وياك يديو سان ثاني زغنيا دا كمال ثاني نور قام فاسد تسوغال في ثلاثة فاسد تسوغال كون قريب من ثلاثة
تخطخ بيان هادشي برودوي دي فاطر بيان باش نكون كونسومي نضرب السير نكون كونسومي هذا يعني لا ندخلوا في السير كانت تسمى ثينا كيني لا أصف أماس كي نسقسينو ولا شو الحوايج لا تسوي الباس هذا شوف شو تسوي الباس تثريف زعما هذا تصاد تفكع سقسيان سدة تاكا الحرمة غلاي مليح واش تاكينا الخدمة كاينين غاساكينيا كل ويدا عمي كيف هذا أصرف غلاي مليح ذا شو محسوب أنا نخدم أكني نتمنى أكني حتى الغاشيم القفايل أدفكنا باش أكني حتى هذا ونن لقد روحنا لما غير محسوب الغاشي 17 أكن هذا عن أبو السياقينيا وأكني حيت أصفرحن وذي يخدم الشغل كي خطر الساقينيا يوري ربي ذا عني حيت شنين النار نزور النار سواء نطاس طالبي كبير لنا تنزلنا لا نفسينا يوا باش تستدي شارجين دوك الفيت انا خدم الماركريسا خدم مسكت حق بيرسين كروايا فخفيني ذاكي نغاكو ماشي نسن واحد السن هذا المحسوب اش هو لام اش محسوب نصايا تفكم الغاشي قد تحسس نسكان طبت اللي بزيوت اللام داك تصير دي سوالين ديريكت إلا قد سنينيا بس نسلتاكيا إلا قد روحن لكن أصفرح نزورنا كيميا لا نذكر ولا ولا أنا تسيني وذاك شاهدنا المال الهان رأي الهان وكي لما أنا نوصية ثورنا نوصي لما أنا تمسلي وتويست ويدي سلم تكمل لو بيراتاج تدخل تقول هكا نمسي تصرف في الناس شحال ثقالة أدير لي قريون هذه يوعد تيدي صفرورة فشحال أثني في كباطن أثني زنوزوي بلا القانون وهي كي الكلية تدري مثل تسوغالا ورويد يصرفنا بلينا مزوارو في اللاسة إيه معلومة يكي لأن يضرنا طاس شنا تخبايلي وما أنا ما تشنا شنا تخبايلي شنا يو سوماتا تأكيد تلوفت مقرن دا شو ثورا والجناس النظام وكاد يسنن الانفورماتيكا كنيلا وكلش يكشمن دي الانفورماتيكا كي غنزلو زوين بار انترنت وكلش ايه تعرضنا تسنوسن شوات وما دعني لي سوسيتي دوتور لاساسان الناس كاتن يوكل أجمع من صوردين وناس وينك من اللي تساعدين دي انترنت ما دروس هي كي يركل لي هذا يجيد للسوماتا لأن في هادو غالو محسوب فينا زواروت ميدنيغ باللي غنستخدم ماكي الانترنت يزمر نستخدم موايدين فان لما أنا نزمر دعني نستخدم يولدو مهن موقلة كثورة تسواليك تسود دونيس وليك بالنونيس وضمع سما لنحو سما الغاشي داكوين لغتنا هذه السنة اللي نهمة السكر نظارة شبايا كي طورهم إدلس لكن
الشنان يدلس النغير كلي هذه جوجي les aussi زوين le piratage par internet et tout le reste et c'est pas Ben Mohamed Kamel Ahmadi qui va me contredire c'est qu'on n'encourage pas la production aujourd'hui les auteurs les compositeurs ne sont pas encouragés la plupart des chanteurs la plupart des chanteurs là aux premiers applaudissements ils envoient ou des qui sont derban ou des qui sont durant ou des qui sont داخل من الموسيقى qu'est-ce qui arrive Ben Mohamed Khadmiti on a fermé les robinets tout simplement et c'est qui le gagnant ni l'auteur ni le chanteur ni تقبل التمزوال في يخسر ويخسر الشانتور يخسر الكومبوزيتور يخسر ما كل donc il y a une mentalité d'âne qui est connue par rapport à ça. Tant qu'il n'y a pas une bonne reconnaissance des auteurs et des compositeurs, on n'ira pas très loin. On va faire une, deux bonnes chansons et puis on ferme les robinets. Voilà. هكذا درنا اليوم كان قلت كهول كمال إلا قال السوسيو فينانسمون هسا طاسي يخدم لي درسيين يدوني كامل ديرهم مزيان هادي خدمه درسيناس هادي السوثر دوك الطايقين انترنت هادي السوثري وياض وكاديك بغا لاد التسكين اثي داعيونا يرنا الى وين راد حلين الا نصيب نسن داخل سي لو سوسيو فينانسمون هاد العمر ورجي يسلي يوني قال شناي لنا يعرض بريده كي لو سوسيو فينانسمون يزمر هادي اللي قريب هذا ولكن كانت كبلا قولنا بن محمد فمشي نزمر نسقدش تساوي ثاكي بوساكيا الانترنت غاية راسل ولكن أدنف ألل النظام يشننا سول في هذا كمان فأكيد الكوميرس إلى وين يدحن إلى وين يخصن تمي أنا نحضر في الصين على ديفغان الزهية ذشنا يعني بدوزم ياك سوالات مطوس الجزائر بوسا نويا توغا الشارع عجبني مدن وشنا نتقبايليت سيزيك نزيك سكواسمي ديري غاليو وفيغ شنا يسكافح في ليسر نتمورت كدا مشطوح كان يسكوت الكلام يسوما زير جريت جنايولي فغا يجرى تمورتي واي معزيز نورتري حمله تمورتي ومعذور الحقي وفلاس يد حلقي قواتني هي فنان إلهان دائما يسالمي لسان تمورتيس يسالمي تقبليتي ساتي فوياب دفانا غير بوياب ولكن كيبواس واحد هكاكيا خذوا غير متيك شوصانة تاكي تقريبا قال ورجال زير سقم كل يوم دوك مكانيس وين كني لان يقوهم ينطق ويزل يلسيس دغا نفرح يسنرقم وجوج بنا خلافيس Il y a aussi le rôle des médias. C'est important. Il faut dire que aujourd'hui, le professionnalisme dans ce domaine se perd. Dans les pays normaux, dans les pays sérieux, on a des spécialistes, des journalistes qui se spécialisent dans la chanson, dans le théâtre, dans le sport, dans le cinéma, etc. Et c'est quand je dis spécialiste, c'est que quand il fait une critique de film, c'est une critique. Et les auteurs, avant de faire un film, le cinéma, comment il va être reçu par la critique. Mais Toura, on sait qu'on peut faire un film, on prend un journaliste, on va lui payer 4 bières, et il va dire que c'est le meilleur film du monde. Ça existe. Donc il faut mettre le doigt quand même sur ces choses-là. Moi, quand je travaillais à la radio, ce qui était déjà une grande, comment dirais-je, une grande entrave, la chaîne Kabyle
n'a jamais eu de budget pour acheter des disques. C'est nous qui achetions. Moi, je venais en France, j'achetais des disques, Kamel et bien d'autres, et on les amenait et on les mettait. Il fallait les soumettre en plus à la censure. Donc, on les donne à la radio, et parfois, bon, c'est des chanteurs qu'on ne connaît pas du tout. Moi, j'écoute la chanson, je la fais passer et je la défends. Mais moi, je le dis aussi. C'est pas parce que direct, mais je suis honnête avec moi-même. Je dis ce que je pense. Voilà. Et cet esprit-là manque maintenant, il n'existe plus. Les gens qui travaillent à la radio maintenant, personne n'achète de disques. Au contraire, ils volent des bandes qui existent à la radio pour les amener chez eux et là, je parle d'Algérie. Hein, bon, ici, je ne sais pas comment ça se passe. Voilà, très bien. Heureusement. كان زغار شويت مثال تاقي لي ميديا كاين تورا كاين زبالات نستخدم نض لينا الا كان انا حفظها وكني غنستخدم التاويلات كاين بواساكي ماشي هو كني غنسمي كافيار انا مثلا نسمير كاميار انا ما راح نستخدم كني لا ليه تمثلت نض نساكيه اتص النساء اللي نكث الدوله كذي لي ميديا كيا تيكون بالكذب يكون يعني ذا الكذب يمزنق فوشناي اثنا شناي الندف معايا اثنا واقي يورد ياقي واقي يكساس تيزليتي واقي ثقر عطاس الساقي يقرا ثموت ولاش عطاس شناي نيك ساعه دي سيت انترنت كيما نسل محسوب اوفيسيال كيما نيس اذا قلت سا غادي في لا فيرسيون اوفيسيال نتغاوسه تيت ماشي غادي تاع السكن غادي كان الوقت يسكن تاع دي انترنت تاع شو ديالنا واش ديالنا معنا خرصومه في لا بيوغرافي مثلا في لا بيوغرافي ناس هذه كدير اون بيوغرافي اوفيسيال خاطر الشنايله كيدوني ساعه لي بيوغراف اوفيسيال وكادي سنيتارون نكونيا ولاش هذا التاويل ولاش الوقت ولاش وكادي يثولني شغلاكي دا انت جات الحكانيه ماليس زعما هذا الشيء زعما في ديوان نشتاقي محسوب سيت انترنت اوفيسيال كل يوم هذا يساو تساوي السير هادي صقم يسالي في ماليس هين يتوالونا في الناس خاطر يقوى الكذب نقرا تمسلاي في الفيك نيوز كي دي دونيثا في البوليتيك معنا الا الفيك نيوز دي الدومين ارتستيك المعقول لك اي لا الميكرو الزول الاول دونك مهدي نقدر دارت كولتيفي الزول الاول دونك ايزومال مثلا بن محمد دا كمال حسن زياني دونك زمرا دنيا اكو الصيغه من عزيزه يدورها النار عليهم شتيه بريده عاديه دي زومال دي دورها النار تقباليت الشام تقباليت زاهيه نتي جديد عطاسك ميرفدن فرحانه تزاتاس فلما إلا ذيض يخص كان الكانون دايني ما كان شبح قبايليت أحد واحد الناس مسمينا لنا دايني أما إلا دازال زمان قيمة قصار هاد مغارين لنا هاد شطوحت فيستان تولا ثاغب ديو تنشرو ثاكنيا نقصار نسحمو يقجن أنوالين جميع هكا لحد واحد نو تولد ذو هاد كمرات كان كيف قانون ديال الخير كينيا مزاهية نتساوي هنا الريحة غيدولات الصح نكون ساعات سيمينيا ولاش تمورت بند الوظائف قبيلي ثقيلنا ثانيا يعني محسوبك تزلي ساقيني كنا نحرس تقبالي باي محمد تسوسيض انا تسوسيض اقشيش النار تسوسيض اقشيش النار في قبايلي يمكن هو الشافعي ونساقيني
مي حفظ تقبايلي كيف ديال تسالو تقبايلي فتازليت هكا الصيغه ما عزيزه سلاغاس ما مدينير كاين سياره يعني شوفوا راه كاس سلاغاس وقيزما ودينير ثلاثه الوغورن سلاغاس ديال كابوس مع الحوام هذا البخام ابري تفاق تسالو ولا تزماو دينير واحد 200 بعد سوري لكن الولا غادي يعني يسكن في الدوله بيان كارو ابري بيان سور كملا تسالو تقبايلي كشما رو غرفاز هذه النظافه تقبايلي دونك تزيد تيتوصل مع عزيزين الدار ساكنين نتساويو غادي حيد ولا نحط واحد ولا تزيد ساكنين تدو في الدار ساكنين زاهيه كاينين نتساوى ريحه ايدورال الناس اللي تزيد ساكنين ما الا الساكنين قبايلي يوخر في قبايلي تونس خاطر قبايلي ماشي تسوبريت كان تقبايلي في ذا الكانون ذا الحاره وتسدف هكا تقبايلي ما مازال غير نقدرش الا كندوز داكي كان تقبايلي نغتقي ثايو اسقسيو عيو في الزيت ني شددو هكا مي امزون دوارش لا كيف الكتوره كاين يا ثامطوس وزعما خدمت تزيد ساكا بيان سور طاسيك شنان في النطوط طاسيك كان تجمل في النطوط انا وزرا مازال هاديني شتدو يلي اسمه مزداك عجون سمر عجون سمر ثروه شدو ثروه داخل لا داخل فوالا ثروه ما داقشيش ما تاقشيش خاطر وليدي ديال الساس Non, non, c'est Kamal. Ça fait تلك النص كل واحد ياخذ شويه ايوان ثورة لينا شوري يونوان كذا يوكل سوفيا بان ثورة لينا شوري بدي في كواليتي رايقي الا وين يتوارون هكا تساوي لها ثاقي الانترنت وندا نظام يتساكنس بوني يوران تيزلي تيواير لا لا إلا ولدا كثير نسخة ما نوراسي أمير بالمير يتي فوالا بس عبد العزيز بن مزيان رشيد يسولف أمير يديك ماذا قلنا بن محمد تزليت سيتواسنا طاسن زمان لا تزليت النظام ينورا تزليت جرجر ياك ديالنا شفا في الزيني وكنا عاد سيدي ديال قيم سير المصباح وليد ياك نراك صباح الخير نراك صباح الخير كي حسبها كم نجمه تيني حكي الغير قليل الشامه ظرافات قليل الشامه تزلي تم زويرو تيستمع انوار فوالا برمير فوالا يسالي اوفيسيال رضا عمراني دونك تقبايلي تي في قرات تنمير كيف محمد في السنه كي الصغيره سنه في زاهيه تنمير تمبرانت 60 توماج 60 فرح تمبرانت إمي إدخل ضيونا ضد صيص سوازاليس لكن السليغ فيزيك ستريني ضرب ساقي وين الشفاوات نزيك يسعى اللير ماشي وين ثورة ثم الزوط من بنادم يقوى الزهير يزلش الزهير هناك مي مارس يوظ في سن زاهية تحول فوض نهاثين نزيك تحصل بالليل غير عرشنا شريف خدام كمال حمادي يسعى لي ربك كيما كان نزرع الزاهيه ما الا نتشاف في كفارنن الصنفاقي نا ايمي تخدم دا كمال حمادي اكل دا بن محمد هني يتيوين الصنفاقي تاكي دا استقسي تمنزو استقسي ويسين نزرع بلي زاهيه في الشناد شنو في بن محمد دوينا في سيوران دا كمال دوينا يسيخ من في الزوال سقسينو زاهيه ما الى تسعه دفيرس ماناجير ما تسعه اون ايكيب
لوجيستيك دنسات راه ضفرن تاهيل كان نعماين نا 3 سنين رزدات وين راسي خدمان تيسبو شاعنا خاطر هانشتا اذا غفل تينازورني قبايلي نسا ثلاث غا يشنا لنا هاتو ساعينا راه لي زاجونس دو كومونيكاسيون راسني خدمنا البروغرام لي قالا لا بروغراماسيون عندنا النظام فغازر زهيه ما الا تروح لولهينس سانشتا فكان زرا في حلفان زاهيه دا شو دي حلفان ينس ايمي تخدم سنات نتيجه وين يدرس تقبايلي شكون كاين ساعه شفاوات كدا بالمحمد مع ثانت الشغل فاضل سومر خدمه يدرس ولا مش هليون ورقاز ونحمل راه ناس يعدي والكان هكا شويه يفتيكت يطفانا هكا فريد كيما سنفاضنا نقيمها يوغين هذه ساعه يوتفير فينا كما الا توتي دينا راكن في وتاولاش بغا زرع ما الا يسهل يدم واحد ثلاثة يستقسينا مزوارو فوزاوان يسفرا يورا دا كمال يورا دا محمد هذا زوان الموسيقى دا كمال كان اما كني ولدني دا كمال وقبل هذه يروي والفاض حال ما يزرى دا شو الا قاعد يسيقيس اكوستيم دونك دا كمال الميكس شو شنو يزرى دا شو يزرى اكس مليح يثغشتيو يختار من بعد اشو دا كمال ينيك اين وذن هويه راه ورتشنو يرا شفيغ فينا نشتدو في كتاب زوين فينا في قشيش كان يتا زويره يناي تيدي القهوه في داري راني غنسد كمال ساعه سنه في يسين وشنو راه قشيش انا اش راه سيني تيسير ما خدمه الخلاف ناس ولا تيزليت نشري فيها عندي استقرار السلامه غا منزود قشيش كاينين ميت شنو دي زوا سورسان قرا السلامه ثمن زود تاع قشيش اذا الصح دا سيرمي وثمن زود تاع قشيش يفرح غطاس جا خاطر كان غراش لا ومعنا اي غراله ماشي تاع قشيش دا كمال يناك الصح دونك نخدميت الثروه اوكي لا الزوار دا قشيش تاع قشيش ثروه تزوره دونك ازوان ميدي اين يدي يخدم يدا في صوتيو يعجبيه حال ماني غاس ما تعجبهم نسفهم دونك ولا يوالثي ذين الحمله ذين يقرانا زاد راني الصوت خاطر ذين يسعى نزل ما تشني ذين نقول ما راني صوفي ولا ذوياض مستحق فضاره وتحمل ضرا كتشيني ولا يغلط هذا الشنوط فوالا في سنه ماهماش وين ذا ثروف نشتيلات وين ذا غبل نشتيلات ذيني ونعطي كل هذا غير غالقام بعد تكرا صباح ما تصغر استعفى تكرا سينا ذين معليش هاد كملها اطاس الحوايج جينا قاف تقمر وحدين ذا الصح الا ورقازي وثفيريا الا ورقاز بولتما يتيدير ندي ثمورث انا انفورماتيسيان يدي خدمنا لا كونسيبسيون لا جاكيت شي اللي سهله خاطر فلق تدريم طاس ما تحمل دار شغلك تروحوا دار مورس الساقيه ما كنقرا حسبه حبسه الحساب شحال يديكر اسونسيال دي سيو دي فاكني ولا اكني لاقا كني واثا ابعد مثلا داك السنه جدا فوالا يزمر دارا تخدم كان من ولا هي كنيسي هو يكرد اثقافله فيا كي 3 سنين كنخدم في الناس باش مدينا ولي سهيله راه مثلا كاين انا شكات خدمه هي لا ست غاد بسير شيش روح السوفا ديالنا صاد بسير فناك كاينين قراتي سنين نقدر فينا هذا الحسن اينو خدم غاره ولا ندي قراسن عرض لا صوفيو يسنات انت جدا تزوري تقبايليت شي انتربريت فما دونك كل يوم ذين يخدم يثني ورا نكشني فما لا وزغي وحمل غاره ويديك تسفرن ويديك سنيورا غاسي قارد نكيد كالا تخدم غاره فنشتني ثلاثه نكغور يعني كاين قاره فاس ديك فوس تاعكم زينتي في السوت دي ثلاثه السلام ما كاين غيعجب ما كنفرح شويه كي نسوف غتفرح المولد كلوي فوالا ما الماناجر اخلاق ديجا سينير تنميه نهضر اطاس اي ام او 2 اس موموح يقبلن ادي دويزيا يوما ولاد نتا يقدر يجي نخدم يوكلني غادي يسبد هاني زهره نتمساو لها شني بردان ايواس
إوا كنا نخدم مزوالفين زديين أين يشبحن يثي سنات ولي سهيلة وسننا راه نربح نستلم ديجا ما نزمر أيوا ينفكي كان نكشم ديك ما كاين نلقى رونطري دون نوفري ما نصاوب دونك السنة ثاني ميرثان قراتي M2S ولا نتا ذوين يدي سوفان من مكان لابواطا كي برودكسيون دونك تجميتين 6 قرانت واحد ثاني ميرثان قرانت أقول القهوتيك جدة ذي ونس لي سبونسور لالبوم حسوا هادشي غير ميذواكيا حسوا أفوس موموح لانويا مي أفوس يدي فكا موموح قرانا نجتيلات يفهم داشو دونك تجميلت نقرات موموح دونك ثلاثة تيوجدا ثلاثة en fait أطاس تيجدا ثلاثة تيجدا نديرها يوض بسيركيا إلا قادي لين تيجدا إلا هو كيما يفيدنا ثقبيليث ما غلين تيجدا أدير ثم خام ما نبغى نطف أما دي سولة سما تيجدا أما قخمني قبايليا إلا قاثن نحذر إلا قا التجرة هيك قا التجرة بلي زوران أتقار إلا قاثن تسو نحذر تيجدا ياكيا لكن هذه ديريتي والسلام هذه اللي تتصل تيجدا نظن أدي فلالي وزريعة ذا القم كان هثويس ما يبغى مو واحد يلقم ولا فاش تاقيا خاطر المسيدة في الماناجمنت تاقيا لي شونتور ياكل لي بروغراماسيون اللي كلا لا تورني اللي كيتساقي ما كاز لا تورني إلى البوم كي لا L'album, justement, on a l'album devait normalement partir aux États-Unis, juste après Waggy, normalement la semaine prochaine. Mais Kini, c'est un truc de l'asile Badi. On va faire une petite tournée d'abord, apparemment d'après des Kamal Ditmour. Après ça, on va faire une tournée des États-Unis. Voilà. Pour l'album. Vous dites français là. Voilà, c'est pour les Français. سلام فودي جازن إلى تورني جوسان يسنفرنا قديرين مرة زعما لو قلنا يساعة كرا بستقسينا ظناتي ديالو كذا ساعيون وستقسي كان ماذا قلا سولف مية إذا كمال خاطر ما كنا تيزوار هاد قوال لينا اللي تزوارني نعرض 60 سنة يقيثوها نغوكي على نشنا تقبايليت ولاش وينو مويرارا ولاش هات شنايا ما ذويذنا انا ذويذ النظام ما ذويذ تمور النظام ما ذويذ تمور النظام يسميس مشاع ضغط ثوض شنا سويني يقولها يشنايا كابن حماد رساقي ولكن يوان رساقي هات طوال 17 سنة طوال 17 سنة ديال عمري ويسمس داو طيو بريدة كي تكير ناصتي نضاه أنا إلى الاختراع كانت كبلة دي لاتوليي دو كولتوري ديال كيلا كبلة غا بريدي وكل نظن غا داويضة بريد النظام سمحية سيدي بدنا عنا كيما يسوى غلبن خاطر محمد غير كنا نفاس خذواي كنا سنير بليش تبغى حسوي سكتوا على حساب سناوي لا سناوي سناوي لكن دي رخقاب سخري الحوايج كذا من بعد الزهري ويبويت سخري الرواس سخري روايات سخري زوكرات هي فرحة يستنت الساقي ما كاين 65 سنة ولا ريال ولدي بغالي نخدمه فرحة يستنت على سما زاد كامل ولا تنمية ثم قرأتي مرة يكتب إحسيس لا إحسيس سناوي إحسيس تنمية ثا حسن تزرع ما ساروني نخدم في كامل حمادي لنا حكات في باباس اسمي سناني باباس اللي كيكتب الرواية إنه سلامي ويخدم على فيكي يغالي روح دغورس غورس الخام كمال يوهم الناس شو اسمه كي اللي يروح مغوري يغلي اللويك موثن اللي تدار يغالي بضد كمال كني ولا بابا سي سنسا راديو
غالبا عسيت الزيت ذاك النير يباني الغداس ديالي كرا يغال الناس الناس نانيد باللي ذاك ميه شو ذاك النير كما لي زوار تساوى الناس هناك يخدم دي راديو يخدم روايات الناس الناس لا عمي كنا نقضى فيكي ثقرا مواليس اللي جا باباس الناس لا عمي كنا نقضى فيكي مولاش بشكل مولاش رئيس سلارة الناس كمان اختار ذي ما سوى الناس ما هو يكون تسلاغر لما هنكبر لك تكمل هذيك. C'est très important pour l'époque d'oser dire ça à son père. Tout reste, c'est facile, mais à l'époque, avec l'éducation nazie, c'est très difficile de mesurer l'importance de cette attitude. Voilà. نكفانا بغير وبعد سير يونس سير يكتينا parce que je voulais apporter une précision avec Comme tu as parlé de l'ouvrage qu'on a fait sur Mamri, c'est dans le cadre de l'association Tala qu'on avait créée à Alger à l'époque, juste après la mort d'El Mouloud. Et puis, dans une réunion à Caen, on avait évoqué l'idée de faire quelque chose pour Del Mouloud, pour sa mémoire, etc. Bon, il y a eu des idées passées par là, voilà, voilà. La meilleure façon de rendre hommage à Del Mouloud, c'est de faire connaître ses idées. Bon, les romans, enfin, ils ont été édités, etc. Mais il a fait beaucoup d'interventions dans des revues spécialisées, dans des revues hebdomadaires, mensuelles, algériennes, étrangères, etc. Néras, on va réunir tout ça et on va les porter à la connaissance du public. Et c'est ce qu'on a fait. Là, on s'était adressé à la famille de Del Mouloud, à ses enfants en particulier. Ils nous ont donné des documents ou des renseignements pour avoir les documents et on a réussi à faire cet ouvrage. Malheureusement, juste après le terrorisme et tout ça, le musée Al-Kulli, l'association a dû arrêter. نروحوا فرنسا ونروحوا للألمان وكل يوم نديروه Gerfi par exemple يروحوا للألمان Gerfi qui était président de l'association etc. اللي يدون تكزيري Rachid, oui, enfin on était une bonne équipe de copains, donc on a fait ça. Et je ne sais pas si tu es au courant, si vous l'êtes aussi. Des années après, il y a un universitaire qui est maintenant ici au Canada, c'est Boussaid Derrichi, qui a complété ce travail. Il a complété, lui il a fait en plus des recherches au niveau des bibliothèques. Parole et écrit. Voilà, parole et écrit. Et ça a été publié en 2 volumes. Malheureusement, on ne les trouve pas partout. Pour pouvoir les avoir, vous voulez avoir cet ouvrage-là d'une grande importance. Il se trouve au CRAP, l'ancien CRAP, c'est-à-dire le CNRPH, et le musée du Bardo. Musée du Bardo. Et dernièrement, ça fait une année ou un peu plus, ils ont pris une bonne initiative, ils ont ouvert une librairie à l'entrée du musée. Sur la gauche, il y a une librairie où on trouve toute la production du CNRPH. Et il y a de très bonnes choses, des choses très importantes.
Donc, vous pouvez accéder à ce travail. Dans ce travail, il y a entre autres la première conférence que Del Mouloud avait faite entièrement en Kabyle et en Kabylie. C'était à la création de l'association Simhan Mohamed. On a été invité dans une conférence publique. Bon, il y avait des émissions à radio et tout, mais Tina, c'était pour lui un truc. Et je le lisais dans ses yeux. تسوالو غتساندي اولا في المولود ديني تغرو السراقاكي تسوالو الثاني اولا في المولود استقبايلي سقميت مدوره انت تقرز Pour ta question, je ne sais pas. Si au niveau de l'accent c'est catastrophique, on va quand même la doubler, quitte à lui payer des droits supplémentaires, etc. Bon. Et comment on a changé de position lorsque on était à Qlanat Abbas. Il y a la scène où le chef de la Tariqa Rahmaniya réunit tous les chefs de village de la région. C'était un moment où les Kabyles étaient hésitants. Est-ce qu'il fallait continuer la lutte inégale contre l'occupant français, l'armée française, ou il fallait s'arrêter parce que ça nous revenait trop cher en vie humaine, en matériel, etc. Alors il y avait ceux qui étaient pour, ceux qui étaient contre, et le chef de la Tariqa Rahmaniya voulait réunir, enfin unifier les positions, soit pour, soit contre, mais qu'il y ait un consensus autour d'une position. Bon, il s'est jamais d'accord avec le Rachid. Et le Rachid, c'était des figurants, c'était des marins et puis tous les villages environnants. C'est des gens qui ne sont pas spécialement politisés. Bon. Et la scène, il y a un moment, تناغل لما بويكا ذي بغانا كملا لما ذي بغانا وخرا بدانا تناغنا كني فمن سمر هذيك الشمس سوبرنوس غموض من سوق المول بعد ميت ولكن تحمى تكساق المول بيها تساق لنا الكل et leur part. Elle était pour la suite, pour la continuité de la vie. Donc, elle leur fait un discours. Eh bien, quand j'ai vu des vieux pleurer, alors qu'ils ne maîtrisaient pas très bien le kabyle, mais ils ont compris ce qu'elle a dit. Ils ont accédé à son discours. Alors, quand ils ont vu, quand j'ai vu ça, des vieux pleurer, لكن كفى التورناج واحد نكشف نغلو برج بعرارج j'étais avec Belkacem, Néas Belkacem, il ne faut plus parler de doublage. Pourquoi? Néas, écoute, Néas, on sait bien qu'en Kabylie, d'un village à l'autre, on a des accents différents. Néas, là, tu as vu la scène où les vieux ont pleuré. Néas, donc, on peut se dire que Fadman Soumer est une femme exceptionnelle et elle a le droit d'avoir un accent exceptionnel.
L'essentiel, c'est qu'il soit compris. Et bien, c'est comme ça qu'on a décidé de... كما كنا ديال الفيلم ساروي تنمير فوسمكتيه كاع بان هذا شدو كان تشد غير ويني Tu es d'accord? تشد كان غير روين يعني يقلان يعني يسعى غزال يتمشى بالوينه كيف يد المسلاي ثورة غير نورا يقلان السيناريو تقبيليت كمال حمادي باش كان اسمه تقيتي Nora, le premier chanteur avec lequel il a travaillé, c'était Abdelkader Fathi. Abdelkader Fathi, c'était un Kabyle, mais il ne parlait pas Kabyle. C'était un Kabyle algérois. Et quand Kamal l'a rencontré, il a commencé à lui écrire. Il lui écrivait en arabe parce qu'il pensait qu'il était arabophone. Et c'est vrai qu'il était arabophone. Mais il ne savait pas qu'il avait des origines kabyles. Il a fallu que Abdelkader Fathi l'invite à la maison et que Kamal découvre que ses parents étaient kabyles. Et c'est là qu'il lui a dit, mais tu es kabyle? Il dit, oui, mais je ne parle pas. Eh bien, il lui a appris le kabyle. Il y aura tout le répertoire pratiquement qui est resté de Abdelkader Fathi, c'est du répertoire kabyle. Voilà. Donc, الميرث ثمقرات كان كنا أول أمراه هذا نجيمان النار يسقسين هذا مكمل الصباح واش ما نكفو يانو نكفار دايني بعدا ماشي دي زلي على هاد الليني غاف دا كمال حمادي بن محمد في بريد دبوين ديال الزورين فاين زعما يدبوين المنداد الالبوم قالت سميتها كانت تملي ثقيت لا ديال المنداد تمغراي قال ديال ناس 29 فورا راه قال لا ديال لا سال جون او تمغرا إذا كانت سوفايتك تمزور زاهية أضرسية كينس أمزورو ينضم عادي جلوسوية الميرث وني وكذا كي حضرنا الساقية الميرث وكذا إذا غادي توالين وكذا إذا غادي يسلن وكذا إذا غادي يظفرنا كي بغيت تساوي لي غادي يظفرن نسرمد كنت التمليلين يشبان تيكيا خاطر سكوت تيلين التمليلين يشبان تيكيا سكوت أراد النول فونت غاوسوين يلهان سكوت كنا قارن سمسلاي ديال غير دفعني سنفار النظام ديال هرن كل يوم ديالنا ذا شو ميك زمر وكل يوم دي سلي وياض دولا قرار من تكثر الزوغ وياض دولا قرار دنف إيسي غير ندوك تنمير.